خوارزميه الدب دي بيقول لك ان الفيسبوك بيعمل حركه جامده قوي. احنا دلوقتي كلنا بنبيع منتج معين. الفيسبوك اول ما حضرتك بتبتدي تعمل الاعلان بيوديه لشويه ناس اسمهم دي كواليتي. الناس دي ناس ممكن ما تكونش مهتمه بالاعلان بتاعك ولا مهتمه بالمنتج بتاعك، بس عاملين لايك لصفحه ليها علاقه بالمجال بتاعك، عاملين لها لايك من فتره كبيره. اول ما انت بتعمل الاعلان في اول يوم بيخش الاعلان بتاعك في مرحله الليرنينج، فالفيسبوك يبعته لمين؟ لشويه ناس كده مهتمين قوي بايه؟ بالمجال بتاعك. في ناس تانية اسمهم سي كواليتي. طيب مين السي كواليتي دول؟ دول ناس مهتمين اكتر وعاملين لايك لصفحات شبه الصفحه بتاعتك، وممكن يكونوا بعتوا رساله لصفحه من الصفحات دي ايه؟ من فتره، فدول مهتمين ايه؟ اكتر. ثالث حاجه البي كواليتي، دول ناس مهتمين اكتر واكتر، عاملين لايك لصفحات، بيتفاعلوا معاها، بيتفاعلوا على المنتج بتاعك ده، وبعتوا رسائل كتير لايه؟ لصفحات نفس الايه؟ نفس الصفحه بتاعتك دي ونفس نفس البرودكت بتاعك ده. وفي عملاء ثانيه اسمهم ايه؟ اي كواليتي، ده العميل اللي هو اصلا بيدور على المنتج بتاعك ده وعايز يشتري دلوقتي، او اشترى المنتج ده قبل كده كذا مره وبيشتري على طول. طيب العملاء دول مش معنى ان العملاء دول مميزين يعني معاهم فلوس كتير. انا لو ببيع شرابات، احنا كلنا عايزين نشتري شرابات، بس مين عايز يشتري شرابات دلوقتي؟ هو ده العميل الايه؟ طب مين مهتم بالشرابات وبس مش عايز يشتري؟ ده الدي. مين اللي عايز يشتري دلوقتي؟ هو ده الايه. مش اللي معاه فلوس كتير، لا، اللي عايز يشتري على حسب قدرته، على حسب ان هو محتاج الحاجه دي دلوقتي ولا لا.